أهلا، مساء الخير، مساء الحب، مساء الريحان، مساء كل شيء جميل في هذه الدنيا إليكم أحبابي. تحية معطرة مسائية إليكم. مرحبا بكم في قناتي. إن شاء الله ديروا لي أبوني للقناة وتخلوا لي لايك دايما كما العادة باش نتشجع هكذا، وكل يوم نجيب لكم وصفات. القناة تاعي قناة التداوي بالأعشاب الطبية، الأعشاب الطبيعية، يعني الطب البديل. والله أحيانا نجد الدواء في هذه الأعشاب أحسن من دواء الصيدليات، والله أحسن بكثير بكثير. والله الدواء هذا الذي نشربه الآن ما عنده حتى فايدة. أحيانا نشرب الكاشيات والو، وكأننا نشرب ماء يزيد بزاف. ما من الأمر المناعة تنقص من كثرة الأدوية، المناعة تنقص. لذلك دائما ما نلجأ إلى هذه الأعشاب الطبية، الأعشاب الطبيعية بديلا للدواء. ربما نجد الدواء لأن الله سبحانه وتعالى خلق الداء وخلق الدواء، خلق الأعشاب لتكون دواء لنا. الله يشفي كل مريض في المستشفيات، ويكون معاهم ويقويهم ويعطيهم الصحة والعافية. الله يشفي كل مريض إن شاء الله في هذه الأمسية الرمضانية. أول حاجة جبت لكم اليوم وصفة سريعة بسيطة سهلة للناس اللي عندهم سعلة، كحة كما نقول، سعلة وتحكمهم هكذا، سورتو في نزلات البرد هكذا مع الوقت هذا، لا قريب والتغير الجو. أحيانا ربيع، أحيانا شتاء، أحيانا صيف، لا نفهم شيئا. يتغير الجو في اليوم 4 فصول في اليوم، والله لا نفهم شيئا. في هذا الوقت صعب يعني صعب، خصوصا للذين يعانون من حساسية الأنف أو الصدر. والله صعب، الله يكون في عونهم، صعب جدا. ما هذه الوصفة للسعال الذي لا يتوقف، السعال الذي في الليل يجيك هكا ما يحبش يحبس. والله عن تجربة، سبحان الله، هذه الوصفة عن تجربة صدقا ما أقول. 2 أو 3 مرات خلاص السعلة تروح، ماشي تعاود تولي، تروح. والله عانيت في الكورونا هذه الوصفة التي ساعدتني، سبحان الله. والله مرت بالكوفيد، مرت بالدلتا، مرت المرة الثانية، ومراها حكمتني سعال شديد، حمى وبعدها سعال. بالكم جربتم، كثيرا منكم جرب الكورونا، سعال شديد. جربت هذه الوصفة، سبحان الله وبحمده، وأنا شاهدة على ما أقول. يعني هذه الوصفة سحرية جدا. تشربيها السعلة تحبس، سعال شديد في الكورونا توقف. شربتها مرتين توقف. ما نطيلش عليكم أحبابي، وراح نروح سريعا للوصفة هذه. اليوم الوصفة هذه جبت لكم عسل حر، كما ترون عسل حر. لازم عسل حر، مش تروحوا تجيبوا لي عسيلة وتقولوا لي ما فادتش. لا، عسل حر بإذن الله الشفاء. ومع العسل الحر هذا المكون السحري، هذا هو الأساس، هذا هو المكون الأساس. والله سبحان الله، مكون رهيب. أنا ما كنتش نؤمن به، نقول هذا مستحيل، لكن بعدما جربته خلاص اعتمدت هذه الوصفة للسعال. هذا المكون القطران كما اسمه، سموه في الجزائر القطران، كاين اللي يقولوا القطران، كاين اللي يقولوا القطران، ما على باليش كيفاش يسموه في الدول الأخرى. المهم عندنا في الجزائر القطران.
ما تروحوش تجيبوا قطران تاع هذاك اللي يبيعوه هكا في الاسواق تاع كاين قطران يصنعوه من البترول، حاجه واحده. المهم هذا القطران من الخشب، من الحطب. هذا انا عندي متوفر، يصنعونه في البيت. كي تروحوا تشروه عند العشاب قولوا له القطران تاع الحطب، اي الخشب. خاطر يحكموه حنايا عندنا هنايا وين نسكنو كاين اشجار تاع القطران خاصه. يروحوا يجيبوا ال- الحطب من الشجرة هذاك، ويقومون بحرقه وتقطيره. هناك عمليات تقطير بسيطة يعني في البيت. هذا أنا في البيت، والله صدقوني سترون العجب، سترون العجب. جربوه وقولوا لي، سترون العجب. هذا وش نقولكم، جربوه وقولوا لي. ابي نروحوا للوصفة سريعا كيفاش راح نستعملوها. شوفوا معايا الطريقة برك. طريقة سهلة يعني. نروحوا نجيبوا مغرف من العسل، مغرف من العسل كما ترون. هذا عسل طبيعي يعني بابا ربي يحفظه، هو اللي يصنعه في البيت، عطاني منه. نروح نجيبوا العسل هكذا كما ترون. شوفوا كما ترون. ونجيبوا معاه مغرف من القطران ونخلطوهم مع بعض. وصفة سريعة سهلة، لا يوجد فيها شيء صعب. كما ترون مغرف من القطران هكذا، شيء بسيط. حتى تقدروا تشربوه وحده، والله هذا القطران عجيب عجيب. تقدروا تشربوه وحده كما ترون، وحده تقدروا تشربوه مليح للسعلة مليح. كوش انا ولادي ما نكذبش يعني، رانا في رمضان، ولادي والله شربت لهم لاسورانج كما نقول، هذيك تاع البرة، نعمر فيها كاس 5 هكذا قطران. ولادي والله غير وليدي في عمره عامين والله شربتوله وسبحان الله والله لقيت فيه شفاء خير من الادويه. ولادي عانوا يشربوا بزاف لي زونتيبيوتيك مضادات، يشربوا والو ما لقيت حتى فايده. رجعت للقطران هذا والعسل هذا، سبحان الله والله فات فيهم بزاف. القطران هذا لقاو فيه بزاف فعاليه، لقاو فيه خير من الادويه يعني، خير من الادويه بكثير. كما شفتوا حبابي هكا راني خلطته، راني نصور ونخلط، ما لقيتش كيفاش نخلط. المهم هاني خلطته هكذا راكم شفتوا كلش قدامكم. وتعطوا لولادكم ولا ليكم اللي عنده سعله هكذا، وتعطوا له وتاكلوه نورمال. كي تكونوا تسعلوا كلوا 2 خطرات 3 كيما حبيتوا. السعلات تروح لكم، قلت لكم جربوه ورجعوا لي بخبر. اللي راه يسعل لك يروح يجربه ويرجع لي بخبر، ما نقول لكم والو. انتم جربوه وتشوفوا النتيجه، باذن الله. النتيجه فعاليه. حتى اللي مرضوا بالكورونا وقلت لهم عليه وسيا وهو براو باذن الله. وفي الأخير نقولكم الشفاء بإذن الله تعالى. فقط ثقوا في الله سبحانه وتعالى، ثقوا فيه ثقة عمياء. هكذا أقول لكم، ثقة عمياء، لن يكون لديكم أي شك في قلبكم، وسترون العجب بإذن الله. كثيروا من الاستغفار، أكثروا من قراءة سورة البقرة، وسترون العجب بإذن الله. سترون الشفاء وسترون الفرج بإذن الله. ونقولكم حبابي أنا نخليكم ما عليا غير نقولكم ما تنساونيش ابوني للقناه هكا باش نتشجع كل يوم نجيب لكم جديد. ربي يستركم ان شاء الله. ابوني للقناه ولايك، وخلونا تعليقاتكم نستفادوا كامل ان شاء الله. واللي عنده حاجه يفيدنا بها ماذا بينا، رانا كامل نتعلموا ونستفادوا من بعض باذن الله تعالى. باي احبابي، سلام معطر.